سالو اتو، جيسبر تكونوا كامل سافا، جيسبر تكونوا كامل بخير، جيسبر تكونوا كامل بألف صحة وعافية. توحشتكم بزاف، على بالي طولت عليكم، عندي بزاف ما جيتش ندير لكم دروس تاع الشرح، كنت نمد لكم نصائح مي عندي بزاف ما درت لكمش الدروس. كنا مع الفلسفة، نتمنى انه العام هذا تاني قدرتوا تحضروا من المقالات اللي درتهم لكم العام اللي فات. للمعلومة البروغرام ما تبدلش، يعني نفس المقالات تاع العام اللي فات، نفس المقالات تاع هذا العام، تقدروا تستفادوا منهم وتدوا علامة تاني مليحة بزاف في الفلسفة. بما انه الفلسفة تقريبا فديتها لكم العام اللي فات، اليوم هذه الدالة حبيت نبدل لكم شوية ونعطي لكم افكار في الانجليزية، بما انه عندي افكار هايلين. اول حاجه حبيت نهضرها قبل ما نبدا، حبيت نهضر على الانجليزيه. واحد ما يقول انا ما نفهمش الانجليزيه، ما نديش في الانجليزيه. الانجليزيه تاع الباك مستقله تماما عن الانجليزيه اللي مثلا انك تفهم الانجليزيه ولا لا. كيفاش دير؟ اول حاجه لازم تحفظ الكلمات اللي حطيتهم لكم في الفيديو اللي فات، يعني الكلمات تاع الوحده تاع الوحده هذه. تاني حاجة راح نساعدكم، راح نعطيكم شوية أفكار في الفقر. كما اليوم راح نعطيكم في أفكار على الفكرة على corruption، معناتها الفساد. من هذه الفقرة يا جماعة لازم تكونوا حاذقين. كيفاش يعني حاذقين؟ تحفظوا فقرة وتحاولوا تستنتجوا العديد من الفقر وتخرجوا العديد من الفقر من فقرة واحدة. مثلا اليوم راح نعطيكم على corruption معناتها الفساد. أوكي، واش راح نطرق لكم خلال هذه الفقرة؟ راح نهضروا على bribery، راح نهضروا على money laundering، راح نهضروا على embezzlement. اوكي، يعني نتايا اذا ما جاتكش الفقره على corruption وجاتك الفقره على هذه ولا هذه ولا هذه، تقدر من هادو تكتب فقره على bribery برك. corruption تبداها مثلا bribery اذا متهلك هي البدايه، تقدر تكتبها فوتوكوبي. تاني الخاتمه تقدر تكتبها فوتوكوبي. يبقاو لك هادو تسرق شويه من هذه تخليها نفسها، وهادو زوج سواء نسرق شويه من النص اللي يمدلك. من بعد نعلمكم كيفاش مش تكتبوه نفسهم، ما راحش يحط لك لا نوت، لا لا، تسرق شويه برك ولا من الطابلو اللي راح يمدوهم لكم. ليسونسيال بكل بساطه راح تكمل فقره على برايبري وانت مش حافظها، حافظ تاع كوربشن. فهمتوا؟ يعني لازمكم تكونوا اذكياء. من بعد راني حندير لكم فيديو سبيسيال نفهمكم كيفاش من فقره واحده تخرجوا شحال من فقره. اوكي، الان بدون اطاله باش ما نطولش عليكم، نبدا لكم في الفقره تاع اليوم اللي هي تاع كوربشن. نشرحها لكم وحده وحده باش منا نفضوا الفيديو ان شاء الله تكونوا هذه الفقرة فاهمينها مليح وقريب حافظينها. نبدأ أولا، كما قال لك هنا، قال لك corruption is a big problem، معناتها الفساد هو مشكل كبير which can be found all over the world. اللي نلقاوه هذه هذه أي اللي نقدروا نلقاوه في العالم كامل، مش ما كاين غير في الجزائر ولا مثلا غير في تونس ولا في أوروبا ولا لا لا، نلقاوه في العالم كامل. therefore this evil has a lot of forms. هذا المشكل ولا هذا هذا الشر عفوا، evil الشر، نلقاوه على عدة أشكال. يعني الفساد وش هما الأشياء كامل اللي داخلين في الفساد. راح نعطيو احنا 3 أمثلة للمعلومة. دائما المقدمة حاولوا تمدوها صغيرة، مثلا ها زوج سطورة برك، يعني هذه المقدمة صالحة لجميع المقدمات اللي في هذه الوحدة. اوكي، تقدروا تكتبوها يعني يعني زوج سطورة ما تزيدوش من الاخر. تاني حاجة حنهضرها انه هادو كما راكم تشوفوا تخليو توجور هذا البياض. اوكي، وتزيدوا كي تفضوا في الفكرة الأولى زيدوا تخلوا بياض كبير، وزيدوا بداو في فكرة تانية خليو لها هنا بياض ومن بعد هنا بياض وديروا. على العموم لازمكم تمدوا 3. اوكي، مدوا 3، ما تنقصوش من 3، مدوهم قصار ومفهومين، ما كاين لها تعبروا بزاف وتدخلوا وتخرجوا عباك ما يحطولكمش كومبليتمون لا نوت. عبروا تعبير قصير خفيف ظريف، سي بون يحط لك لا نوت، ما يلقاش بزاف الاخطاء الاملائيه خلاص يحط لك لا نوت كامله. مفهوم؟ ايه في الاخر تعطيو بعدا. شوفوا الخاتمه قد ماش صغيره، كتشوفوا في الخاتمه شحال صغيره هكا، ما تعبروش بزاف. يعني لا بغات تكون تفهم بزاف ما تعبرش بزاف، خير الكلام ما قل وذل، نعمل هكا. نبداو الان. اول حاجه to begin clearly bribery which is the act of giving money to someone. bribery هذه معناتها الرشوة. واش معناتها الرشوة؟ انت باش دير لي واحد الخدمة، نعطيلك دراهم، نعطيلك دراهم وانت ديرها لي. مثلا انا ما كنتش راح ننجح في الكونكور هذا، انت نمد لك دراهم وانت تنجحني بلا ما نفوت الكونكور، تنجحني. هذه هي bribery. اوكي، clearly معناها بوضوح، يعني بكل سهولة.
قال لك هي الفعل انه نمدوا الدراهم لها الشخص ياك. in order to معناتها من اجل make him doing something for you، تخليه يدير لك حاجة ليك انت للمصلحة تاعك. داكوغ، هذه هي. فهمتوا الرشوة واش معناتها؟ ثانية next معناتها الموالي. money laundering which refers to taking money that has been gained illegally and invest it in a legal project. اوكي، يعني انك تدير، معناتها تدي الدراهم داكوغ، تاخذ الاموال اللي حصلت عليها بطريقه غير شرعيه. معناتها درت حاجه حرام، مثلا بعت المخدرات، حصلت على دراهم كبار. انت كيفاش دير هنا؟ تحاول تبيض الاموال ديالك. كيفاش يعني تبييض الاموال؟ معناتها تروح تستثمرهم، مثلا تروح تشريه الدار وتولي تكريها. دراهم اللي يدخلولك زعما لعبها باللي هما دراهم حلال، وهما بيان سور راهم دراهم حرام باسكو الاصل ديالهم هما حرام. and invest it معناتها تستثمرهم in illegal project، في اشياء مسموحه ماشي حرام. مثلا عبد يجيب دراهم حلال ويشري دار ويعود يكريها، هذه يعني استثمار حلال. لكن انك الدراهم دي تشري بهم الدار يكونوا حرام، هذا استثمار حرام. فهمتي؟ هذه هي money laundering، معناتها تبييض الاموال. الاخيره واللي هي finally الاخرى واللي هي embezzlement. واش معناتها؟ معناتها الاختلاس. دوك نشرح لكم واش معناتها الاختلاس، ما تقلقوش. قالك which is the act of taking money that has been placed in your trust. معناتها دوك نكمل لكم ساعه but لكن belong to another person. دوك نشرح لكم دوكا. معناتها الفعل انك تاخذ الأموال اللي واحد أمنك عليهم. داكوغ، has been placed in your trust، وضعت في ثقتك، تحت الثقة تاعك. but belong to another person، لكنها ما تنتميش لك. داك نشرح لكم اختلاس واش معناتها. درك انا عندي واحد الدراهم ياك، عندي دراهم. هادوك الدراهم نمدلك انت تخدم بهم، ولا ماشي نمدلك تخدم بهم، نمدلك تعسهم. معناتها مديت لك تخدم مي تعسهم، يعني راني حطيت لك دراهمي في الثقه تاعك. داكوغ، راني وثقت فيك ومديت لك دراهمي. ولا وانت واش دير؟ تروح مثلا مديت لك دراهمي باش دير لي استثمار، تخدم. راني ما قاعداش نتخدم في بلاصتي. واش نتوما ديروا؟ تهزوا رواحكم وتروحوا هذوك الدراهم تروحوا تلعبوا لي منا ومن الهين ومنا ومن الهين، وتديو شويه دراهم من تاعي. داكوغ، تستثمروا لي بحاجه اقل من ثمن دي دراهمي، والباقي تديوه ليكم على اساس زعما استثمرتوا بجميع دراهمي. هذه حاجه سميوها هذه حرام. راكي سرقتني، راك سرقتني بطريقه غير مباشره. فهمتني؟ انا وثقت فيك وانتم سرقتوني. هذا هو المعنى تاع embezzlement. اوكي، ذكا في الاخير واش لازمنا نهضروا؟ and يعني في الخاتمه corruption can't be a legal act. الفساد ما يقدرش يكون حاجه مسموحه، حاجه شرعيه. اوكي، فعل هذا act. It's high time society eradicated this evil act. إنه الوقت المناسب. It's high time، الوقت المناسب. من بعد نقراوها في الجرامر، في القواعد. داكوغ. المجتمع eradicate معناها يقتلع، معناها ينحي، معناتها يصيبو ينحيها كليا. this evil act، هذا الشر، هذا الفعل الشرير. اوكي، هذه هي الفقره تاعنا. نتمنى تكون واضحه لكم كما راكم تشوفوا. اني حطها لكم في الانستغرام تاعي. بون، اي انسان ما فهمش حاجه من اللي هدرته تواصلوا معايا في صفحتي على الانستغرام، اسمها نفس اسم القناه واللي هو باك افيك دكتور اشار. بهذه الطريقه راح تسقسيوني راح نجاوبكم ان شاء الله. انا في خدمه الجميع، وان شاء الله بك دعاوي الخير هذا ما كان. نتمنى نكون فدتكم وشكرا. وما تنساوش اذا عجبتكم الشرح تاعي باش يوصلكم المزيد من الفيديوهات تاعي، اشتركوا في القناه تاعي وحطوا لي جيم اذا عجبكم. اذا ما عجبكمش معليش حطوا لي ديزلايك.